السلام عليكم جايز أكملنا جدا خلينا كبدنا الران تنا ابتكين هذا توني وني أصبر بفيف راها قول بفيف ها كيف أنا كل سبريدا يا جماعة سوائنه قالوا أن كل سفر جوه راها قول بفني أصبر وني نين بفيف سنة إيدين يفجيس بجيب آخرتي نفر قديمة يفهمون الراكا وريلك إلى الراكا بتنيس لكي تيسا إذا قبلنا بطن إنهم ننقابتنا إسلامي كالمرة ورّي لكي سنرى قبلنا موان فاميلي غزنة تيمو قبلن إذا بطن أكا هاركر رئيسين يقايني قبل رئيسين تيسا سنة أولا إذا نفكار كرر ناخر نتنججوه جن إننا يجونا جايز أكا سمت أمال لي جار اللي انتيتني سيجيتي فوقي رأي نفتر بي فجيها سنجيني فمن الراتي أرى فوقي فسيهدي وكنو جنتي سبباقي دتو بحارتي الدربيتي نفجيس مديما إنها كاكستي كوبا كبار I am so sorry وري نجالتني بوري نسيجارتو باي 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 باي